بسم الله الرحمن الرحيم. الإخوة الكرام، السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نطرقوا لآخر دروس بالنسبة للكيمياء باش نديروها ختامها مسك فيما يخص تفاعلات الصرا والماء رياكسيون ديستريفيكاسيون ديدروليز. وهذا الفيديو موجه لجميع الفئات سواء كان بيوف أو نورمال اس في تي أو بي سي. نبداو على بركة الله. نبداو أول شيء بالتذكير فيما يخص الكيمياء العضوية لا شيمي أورغانيك. الكيمياء العضوية فيها 3 عناصر مهمة: الأكسجين، الهيدروجين، والكربون. خصني نعرف أنا شحال كيقدر يشكل ليا كل عنصر من رابط. بالنسبة للكربون كيقدر يشكل ليا ماكسيموم 4 روابط، هما هادو اللي عندنا 4 ليزون سامبل. بالنسبة للهيدروجين اون سول ليزون، رابطة وحيدة. بالنسبة للأكسجين رابطتين، ماكسيموم رابطتين، متبقاش كتر. دابا ندوزو نتعرفو على الألكانات والجذور الألكيلية، لا فامي دالكان. الكان راديكال دالكيل. الكانات الصيغة العامة ديالو هي CnH2n بلس 2، والجذور الألكيلية هي CnH2n بلس 1. الفرق ما بين هادي وهادي أن تحيدت ليا واحد ليزون من الهيدروجين، تحيد ليا الهيدروجين تنقص واحد، فين تعطى لها الكربون باش يلصق في جهة أخرى شي بلاصة. يعني هاد الرابطة هادي، هاد الشرطة هادي اللي كتشوفوها أنا هي رابط كتجي تلصق شي بلاصة يعتبر جذر. فهمنا؟ دابا كيفية تسمية الألكانات على وزن ألكان، يعني كنشوفو التسمية وكنزيدو عليها ان في الاخر. نبداو بالالكانات هما الاولين. هذا جدول خاص بالناس ديال النورمال، وهذا جدول خاص بالناس ديال البيو، راه بحال مفيش اختلاف. الا عطينا الان هنا بحال لي سويت، الا عطينا الان واحد غيولي عندي سي ان اش 4، واحد في جوج زائد جوج هي 4، غنسميه ميتان على وزن الكان. الا عطينا الان جوج غنسميه ايتان، عطينا الان 3 غنسميه بروبان، عطينا الان 4 سي 4 غتولي بوتان، ان 5 بنتان، ان 6 هكزان، ان 7 هبتان، ان 8 اوكتان، ان 9 نونان على وزن كونان، ان 10 ديكان. فهمنا الاخوان؟ اذا انا اللي كيهمني هما تحفظوا هاد السته الاولين، هادو اغوتونيغ باكور سي فري، هادو خصك تحفظهم. غير في غالبيه الاحيان يقدروا يحطوا لينا السلسله الكربونيه ولا هذا على 6 ماكسيموم، كنلقاو 6 في 80، ولكن في البروغرام ديالك ولدي عندك 10. الا ما حفظتيهم ليا اكون شاكرا. دابا غنشوفوا الجذور الالكيليه. راديكال دالكيل. راديكال دالكيل ولدي هي فيها سي ان اش 2 بلس 1، يعني الهيدروجين عنده عدد فردي. فهمنا؟ كيفاش كنسمي؟ كنحيد هاد ان اللي كاين عندي في اللاحقه ياك الاخر، وكندير في بلاصتو ال. شوفوا معايا مزيان كيفاش غادي نسمي هادشي. هنا سي اش 3، ها هي واحد الرابطه عندي هنا، ها هي الا شفتوها مزيان ها هي عندي هنا في هاد البلاصه هادي ياك. الوغ في عوض ميتان كنحيد هاديك ان وندير ميتيل. سي 2 ايتيل، سي 3 بروبيل، سي 4 بوتيل، سي 5 بنتيل، سي 6 هيكسيل، سي 7 هيبتيل، 8 اوكتيل، 9 نونيل، 10 ديكيل. نفس الامر كينطبق على الناس ديال البيض، فهما التسميات عندكم هنا. انا الا رديتو البال خليت غير هاد الجوج بالبيض وهادو بالكرا. علاش؟ حيت ملي كيكون عندنا حد 6، ملي كيعطيونا حد 6 ما عمرك كتلقى جذر الكيلي فايت 3 فايت جوج، غالبا غتلقى غير هاد الجوج. هادشي علاش هادو مهمين يتحفظوا مزيان باش ما نلقاوش مشاكل بار لا سويت. صافي الاخوان، يلا كملوا. دابا بالنسبه للالكانات او الكيمياء العضويه عندي سلسلتين: سلسله خطيه لا شين لينيا، وسلسله متفرعه لا شين راميفي. نعرفوا اسيدي شنو هي السلسله الخطيه. السلسله الخطيه او السلسله المتفرعه لا شين راميفي ولا شين لينيا حتى هما فيهم الصيغه المنشوره والصيغه النصف المنشوره، وهذه غادي نعتمدوا عليها بزاف، بالاخص الصيغه النصف المنشوره، حيت كيقول لك اكتب مستعملا الصيغه النصف المنشوره معادله تفاعل اسطر. Écrire en utilisant la formule semi-développée l'équation de la réaction d'estérification. ولكن خصنا نعرف انا شنو هي الصيغه المنشوره وشنو هي الصيغه النصف المنشوره ياك. ناخذ مثال بسيط. شنو هو المثال اللي غادي نعتمدوا عليه؟ والمثال ديال اش؟ ديال بيوتان. بيوتان الصيغه العامه ديالو شنو هو؟ سي 4 اش 10. هذه شفناها في الجدول السابق. ملي كنقول لك الصيغه المنشوره كنمشي لاباز ديالي. شحال من كربون عندي؟ 4. كنفرشهم كربون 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 كربون. انا كنعرف ان الكربون عنده 4 روابط، ما بين هذا الكربون هذا الكربون رابطه، ما بين هذا الكربون هذا الكربون رابطه. اذا غنشوف شحال خاص الكربون من رابطه نكملها بالهيدروجينات. الا جينا لهذا الكربون الاولاني هذا،
شحال من رابطه عطى الكربون؟ وحده. شحال خاصو؟ 3. كنزيدو 3 الهيدروجينات. هذا شحال من رابطه عطى الكربون؟ عطى وحده على اليسار وحده على اليمين. شحال خاصو؟ 2. كنعطي وحده الفوق وحده لتحت الهيدروجينات، وكنكمل بالهيدروجينات. هادو اللي في الاطراف دائما كتكون عندهم غير رابطه وحده كيعطيوها الكربون، 3 كنكملها بالهيدروجينات. الا جينا نحسبوا شحال من الهيدروجين عندنا، 4 الفوق 4 لتحت وجوج في الاطراف هي 10. هي نفس الصيغه اللي عندي هنا، ما زايده هيدروجين ما ناقصه هيدروجين. هادشي كنسميها الصيغه المنشوره، يعني كلشي مشتت كلشي منشور. دابا نشوفوا الصيغه المبسطه ديال الصيغه المنشوره على فورمول سيمي ديفلوبي. هي شنو هي كتجمع ليا هاد الهيدروجينات ولدي، كتجمعهم وكتحطهم هنا في دقه واحده. هاد جوج هيدروجينات اللي هنا كتجمعهم وكتحطهم هنا. هادو تا هما كذلك مثال كتجمعهم وتحطهم هنا. هادو كذلك الثلاثه الاولين تا هما كتجمعهم وتحطهم هنا. هادي هي اللي كنسميها الصيغه النصف منشوره. يعني في الاطراف كتكون سي اش 3، في الوسط كتكون سي اش 2 سي اش 2. فهمنا الاخوان؟ ممتاز. دابا عرفنا الصيغه المنشوره الصيغه النصف منشوره، وفي غالبيه الاحيان دائما كنخدموا بهذه. صافي مزيان. كملوا. دابا غندوزو السلاسل المتفرعه، وهنا فين كاينه هادو الخوزه الاولى. اذا السلاسل المتفرعه خصني نعرف كيفاش ندير التسميه. علاش؟ حيت كيعطيوني السميه انا خصني ندير الصيغه ومنها ندير معادله، يعني ومنها نحسب كميه الماده اللي عندها علاقه باش بالكتله الموليه. الكتله الموليه عندها علاقه بعدد العناصر، يعني انت نقصتي هيدروجين ولا زدتي هيدروجين مشى ليا كلشي، التمرين كامل مشى. اذا خصنا نتعلموا الله يرضي عليكم. الوغ نعرفوا التسميات اول شيء. نبداو على بركه الله. السلسله المتفرعه. شنو هي السلسله المتفرعه؟ هي السلسله اللي خارج منها غصيين جذر، بحال عندك الجذع ديال الشجره خارج منها غصينات، ياك؟ كيفاش كنخدمها؟ اول شيء كنختار اطول سلسله كربونيه التي تحتوي على اكبر عدد ممكن من الكربونات، لا بلي لونغ شين كاربونيك، كنسميها السلسله الرئيسيه او لا شين برينسيبال. الوغ فين لا شين برينسيبال؟ غنحسبها ولدي. 1 2 3 4. مزيان. كاين عندي احتمال ثاني 1 2 3 4. صافي. اذا عندي جوج احتمالات كتحتوي على اكبر سلسله كربون. انا ناخذ سهله. شكون اللي سهله؟ هي هذه اللي على الخط، هذه اللي كتشكل ليا. صافي. هي اللي درتها بالكحل. دابا هذا يعتبر شنو هو؟ يعتبر جذر. انا درتو بلون معاون لانه لا ينتمي الى سلسله رئيسيه. دابا يبقى لي الترقيم. واش غنبدا من اليسار ولا من اليمين؟ انا الترقيم اعتمدت على اليمين، ياك؟ علاش؟ لان القاعده كتقول ان الجذر خصو ياخذ اصغر رقم ممكن. واحد اخر قال لي نشوفوا على اليسار. لا، عندك الحق اسيدي، نشوفوا على اليسار. الا بدينا من هنا مزيان. غنبداو بواحد 1 2 3. الجذر اش من رقم خدا رقم 3. صافي. اذا القاعده كتقول ان الجذر ياخذ اصغر رقم ممكن. اذا غنبداو مناش غنعتمدوا على الترقيم من اليمين كما هو واضح بالنسبه لكم نتوما. التسميه باش كنبدا بالجذر. الجذر شنو هو؟ سي اش 3 هيدروجين على كيدير فردي على وزن الكيل. يعني غنبدا سيدي بالجذر هو الاول. الموقع ديالو واش من الموقع؟ موقع 2، ياك؟ غنبدا به 2 تيغي ميتيل. اطول سلسله كربونيه كتحتوي على اكبر عدد ممكن من الكربونات اللي هما 4 شحال؟ بوتان 2 ميتيل بوتان. صافي مزيان يا اخوان. ضبطنا امورنا. غير هي ما بين الرقم والحرف كندير تيغ ضروري. صافي. دوزو المثال الثاني. المثال الثاني اطول سلسله كربونيه، ياك؟ غنشوفوا الاحتمالات اللي عندنا. الاحتمال الاول 1 2 3 4. احتمال الثاني 1 2 3 4. احتمال الثالث 1 2 3 4. عندي 3 احتمالات كيحتوي على اكبر سلسله كربونيه. ناخذ انا اللي فاصل، هي اللي طويله خطيه، هي هذه اللي بالكحل. هذاك الشيء اللي خارج منه يعتبر ماذا؟ يعتبر جذر. صافي. ملي درتهم بالبلو. ترقيم سيدي كما العاده، اما نبدا من اليسار اما نبدا اليمين، ولكن احترم القاعده اللي كتقول ان الجذر ياخذ اصغر رقم ممكن. من حسن الحظ ديالي ان الجذور بجوج جاوني في نفس الموقع، نفس الكربون، وعندهم نفس الصيغه، يعني سي 3 اللي هو الميثيل. اذا الترقيم من نبدا الاخوان نبدا من اليمين، لانني كون بديت من اليسار الجذر ياخذ رقم 3. صافي. اذا نبدا من اليمين 1 2 3 4. نبدا بالجذور. شحال من جذر عندي؟ جوج. كنقول 2 2. علاش كنقول 2 2؟ كنزيد نكونفيرمي كوم كوا ان عندي الجذور في نفس الموقع، ثنائي ميثيل حيت جوج بوتان. الناس ديال فرنسا 2 2 دي ميثيل بوتان. وفي هذه الحاله ضروري تقول لي ثنائي باش نعرف ان راه كاينين جوج. الا كانوا ثلاثه كنقول ثلاثي، بالنسبه لفرنسا كنقولوا تخي. الا كان ربعه كنقول رباعي، بالنسبه لفرنسا كنقول تيتر. صافي مزيان. ندوزو مثال الموالي. السلسله المتفرعه عندنا هنايا خصني نختار اطول سلسله كربونيه. شوفوا الاحتمالات المتاحه اللي عندنا.
1 2 3 4 5. احتمال الثاني عندي 1 2 3 4 5. علاش؟ حيت عندي هنا 2 كربونات. احتمال الثالث كاين عاوتاني، نبداو الى شفتو مزيان 1 2 3 4 5. تقدر تكون عوجه. فهمنا؟ اطول السلسله الكربونيه عندي 3 احتمالات فيهم 5. شكون اللي ساهله فيهم؟ هي هذه اللي راه لينيا خطيه. صافي، ها هي درتها بالكحل. اللي خارج من السلسله الرئيسيه يعتبر ماذا؟ يعتبر جذر. شحال من جذر عندي؟ جوج. كيتشابهوا؟ لا. واحد سي اش 3 واحد سي 2 اس 5. اش كنسميه هاد سي اش 3؟ كنسميه ميتيل. واش كنسميه هاد سي 2 اس 5؟ كنسميه ايتيل. دابا الترقيم اما نبدا من اليسار لليمين اما من اليمين لليسار. قاعده كتقول ان الجذر ياخذ اصغر رقم ممكن. الا بديت من اليمين اقرب جذر خذا رقم جوج، كون بديت من اليسار اقرب جذر خذا رقم 3، كون بديت في هذا الاتجاه هذا. اذا انا غنعتمد الترقيم ديالي من اليمين. مزيان. دابا باش غنبدا بجوج بالجذور. هنا عندي جذور مختلفه، واحد ميتيل واحد ايتيل. باش غنبدا الاخوان القاعده اش كتقول؟ هنا غنمشيو في التسميه. ملي كنبغيو نسميو كنمشيو بواحد القاعده اللي اتفقوا عليها العلماء كاملين او نيفو انترناسيونال. قالوا سيدي مشيو حسب الحروف الابجديه، الترتيب ديالها. واحد سميتو ايتيل واحد الميتيل، الف والميم. شكون اللي سابق؟ الف سابق الميم، اذا نسبق الايتيل هو الاول. علاش؟ ماشي واحد في المغرب يدير ليا تسميه، واحد فرنسا يدير ليا تسميه، واحد في التمن يدير ليا تسميه اخرى. لا، باش تكون التسميه عندنا موحده. اذا باش غنبداو وليداتي بالايتيل. ايتيل اش من رقم؟ جا رقم 3. ها هو 3 ايتيل. ميتيل هو الثاني. اش من الموقع؟ جاني في الموقع 2. اطول سلسله كربونيه تحتوي على 5 كربونات بنتان. اذا نقول 3 ايتيل 2 ميتيل بنتان. مزيان. غندوزو دابا الفقره المواليه بالنسبه للسلاسل المتفرعه. اذا اش غنديرو هنا؟ اطول سلسله كربونيه نختار. يلا شوفوا معايا الاحتمالات المتاحه: 1 2 3 4 5 6. مزيان، هذه صحاح. شوفوا احتمال الثاني: 1 2 3 4 5 6. اذا احتمالين. احتمال الثالث نشوفوا الا كانت شي حاجه: 1 2 3 4 5. لا. اذا عندي احتمالين فيهم 6 الكربونات. اللي بسيطه فيهم شناهي؟ ساهله نخدم بها، هي هذه اللي اثرتها دابا. هذه تعتبر سلسله رئيسيه، لا شين برينسيبال. فهمنا؟ هذا يعتبر ماذا؟ جذر، غاسين. شحال من جذر عندي؟ جوج. كيتشابهوا؟ لا، مختلفين. وبالتالي اش غندير؟ غنرقم. اول شيء الترقيم بدا يا اما من اليسار من اليمين ولا اما من اليمين لليسار. انا بديت الترقيم ديالي من اليسار لليمين: 1 2 3. اذا هذا الجذر خدا رقم 3، اقرب جذر. واحد اخر يقول لي نبدا من اليمين. محقق اولدي، يلا نبداوها. 1 2 3. اذا اقرب جذر حتى هنا خدا رقم 3. هنا طاحت مشكل. شنو هو المشكل؟ سواء بديت من اليمين او من اليسار بجوج بهم عطاوني رقم 3 اقرب جذر. وشكون اللي غادي نغلب دابا؟ يلا قول لي انت. هنا سيدي غنشوف عدد الكربونات والجذور. شكون اللي كيحتوي على اكبر عدد ممكن من الكربونات؟ هو الايتيل. اذا هذا هو اللي غادي يسبق واللي غادي يهيمن. اذا الترقيم ديال الاخوان غنبدا مناش من اليسار نحو اليمين في هذا الاتجاه هذا. صافي الاخوان؟ مزيان. التسميه عندي جوج مختلفين، واحد ايتيل واحد ميتيل. باش غادي نبدا كما قلنا حسب الحروف الابجديه. الف كيسبق الميم. حتى اصحاب فرنسا ايتيل او ام ميتيل، يعني كيسبق الاو كيسبق الام. اذا غنبدا هذا اش من رقم؟ هذا 3 ايتيل. هذا اش من رقم؟ 4 ميتيل. اطول سلسله كربونيه علاش كتحتوي 6 كربونات اللي هو الهكزان. الوغ 3 ايتيل 4 ميتيل هكزان. هذه بالنسبه لتسميه السلاسل سواء كانت متفرعه، حيت هما اللي فيهم مشاكل بزاف وحنا تعلمناهم. نكتفيو بهذا القدر في هذا الفيديو. شاركوا معنا باش يوصلكم اي جديد. فيديو اللي مراه ان شاء الله غادي يكون تسميه الكحولات والاحماض الكربوكسيليه والاستيرات. تكونوا ضبطتوا هذا ما تلقاوش مشاكل في الاخرين. نتمنى لكم التوفيق.